جبت لكم اليوم الترند اللي راهو داير حاله، الوصفة الاكثر طلبا، تيراميسو بعده اذواق. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير تكتشفوا كامل هذو الاذواق، كل واحدة بنينه على الاخرى. عندنا في الاول نحضروا كريمة الليمون. عندنا 3 حبات بيض، 150 غرام عصير ليمون، 150 غرام سكر، نديرهم فوق النار حتى يعقدوا، من بعد نزيدوا عليهم 100 غرام زبدة حتى تذوب ونغطيهم ونخليهم. نروحوا نحضروا ثاني هنايا درنا 3 صفار بيض مع 100 غرام سكر، نحطهم فوق bain-marie حتى يذوبوا مليح ونخليهم. نجيبوا les boudoirs تاعنا ونرحيهم في الروبو. انا خذيت 3 باكيات، كل paquet يوزن 200 غرام. صفار البيض تاعنا بعد ما برد رحت طلعته مليح بال batteur وزدت له 300 غرام ماسكاربون، 400 غرام كريمة سائله 30% نسبه دسم، وطلعته مليح حتى يثقالوا. هنا نبداو نشكلوا في الاذواق تاعنا. هنا هذا الذوق تاع القهوة. دوك نخلي لكم المقادير تاعهم كامل مكتوبين في صندوق الوصف، ومن بعد نوزنوهم كامل 25 غرام. نحضروا تاع القارص، نديروا لها مغرفه ماسكاربون، نلموها بكريمه الليمون حتى نشكلوها كوريا ثاني، نوزنوها 25 غرام. ومن بعد نروحوا نحضروا تاع رافايلو، في نديروا فيها الكاطو زوج مغارف noix de coco، زوج مغارف لوز، مغرفه كبيرة ماسكاربون، ونلموها بحليب المركز. نكلاصي نديروها فيها حبه لوز ونكلاصيوها بال chocolat blanc، نرمدوها في noix de coco. وتاع القارص نكلاصيوها بالشوكولا الصفراء هذه تاع القارص، ونتحصلوا على الاذواق تاعنا. قلت لكم يجوا بزاف présentables. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وتخلوا لي رايكم في التعليقات، وما تنساوش partage للوصفه، والسلام.